ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاطعتي مدبات فنقل إير ميديا كما يتحضروا نلوم قدام إسراء تحساس زبلكو بقدام ما يتحسس مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرى تقاطعتي بتي قدام ما ينريا قداس زعبا مسئن فلم كابت مالي جميرة أما حضراوي مراقبيتات بسفح تزرقح زولا فيديو نبوزحات إيرتراوين هقراوين أقود جاعت ركبالا إذا فيديو أنت أتمثل نابخهم كبلاي حيال قبر ملسي كهلو نايو كم عدي كن كتصلون النخيل كم بير زلاق مدتنا كنا حسلو النخيل مالتي مسي تبارا عين تقريت قورنا فلوتيو أب تقرأ خمزينا جزيهم محدارنا توسخة ناتو محايشة هذا فلوتيو سلازسي نمن تعيو ጉዳይ ፖለቲካ ኤርትራሲ አካል ዘቤታው ፖለቲካ ትግራይ ዘይን ጎሮ አፍቲ ስትራቴጂክ ዝሆነ መፍትሕታት ንምንታይ ዘይነተኩር እዩ ናተይ ሪእቶ ማለት ኤርትራሲ ወግዓዊት ናና ዓዲ ትኾነሉ ናይ ተጋሩ ዓዲ ትኾነሉ ሲ ንምንታይ ዘይንሰርሕ እዩ ትመንግስትነት ሲ ኣብ ቁጠባ ይዝድረኽ ኣብ ዓቕሚ ይዝድረኽ ኣብ ብዙሕ ነገር ይዝድረኽ ከይድካ كبرى تقاطعتي إذا كنتات كم زاب فيديو كنكتاتلون كن عزبون زتنحنايو كم زيوم عينت دفرات سبات تحاتيبهم كتسوري زي كولو شنفلا كم تهاي محقنا تراينا كنتفهم زلنا إيرتراويان نتسومدو ندكفوينا إيرتراويان مس غرباب تهاجراتن حزبتاتن بسنيتن بسلامن فقرن خبيرنا كنبر ناتنا بوليسي ننوي عمتات حزب منقسن إيرترا زسرحليو كابز حليفوغن حدا نصر نجر علو نسخة كايح مسمر إيرترا متنكاف مالت كبت تحرقاتات ممتا مالتيو إيرتراويان بواقع كبرنان لالاونتنان أواقع عراقان وطو زيقاتات ايكونان كمزا عينت زرواتات سبات أكيبكا زقبر عبدان حجون مزازون سعبيناتون كبير كخون كمزخونة نزي سبن مسلتهم ملختنا كنحلف ندلي بوليتيكا نايتا كل الحجي عام فوتو مصطفو كمزيوم عينت دك مونغو كتساوتو تون حسابات نايتا كل البوليتيكان رقاتن كرقاقصون كحلون زي كالو ياي توحليل اللي ني إيرترا أكال تقراي جيركا نا إيرترا بوليتيكان تغمن أب كل التقراي كرقاقص ألو إلكا كمزا عينت زرباتات يدرف بقهدي بحد مخا كتحال مخمان عبقيقان وردتنيو نزسبن مسلتون دقيمنا دقاقيمنا نعلفو ملختات انتداهاليو بواقع حزبن منقسن إيرترا زتكل زخونا يكون بوليتيكاوي ركباتن كالي مخصباتن يلن إيرتراويان بحزبنان هاقرنان زمتنا تتعارنتنا تحتواديو إذن أقر إزخا زيتنكف كأيح مسمرنا مخانو دقيمنا دقاقيمنا كنرقاقز ندالي صمدون ركباتن تخبا بيركايو نكبرنان لالاونتنان زدنكف جن كينو قدالي إتو كبرى تقاطعتي نابتي كالاي نريا قداس زعبا نسجر بغطتا مسكونتات سودان زتتحاز خوينو صحافي منيستر قدات وصاي أمريكا ماركو روبيو تمال أماسيو غازيت أو مغلطي هبو يركبالو أبزي هبو زركب زلو غازيت أو مغلطي أب حدش عمد أب سودان اتزكيات زلو كيناتن عقرقرن دون خبل حيال تعرتات يكايد كم زليو كغلس تسميعو زركب زلو ماركو روبيو نمنكسو سودان كومقا نتقام تعيلتات RSF بوفولي زحقز هاقرات كساب تافف تسوارات زسقاقران هاقراتون كم مسقاقري زدك أمازلوا رخيمنان أتنكغنيانينا ازوك نتات كفتعكا زلعالة تخلطاتالو أب سودان تفتيرو زركب زولو شقر نميليونات هزاب أب حرقاتات يتيوم يركبالو ازو قدايكا بهوتو كفتح سلزلو مزدف لالي هاقرات أقدا سركبات نكايدا لنا مسجبتي حبرات إمارات عرب سعود عرب كمون عدي إنجليز بموباليو نتا أب سودان تفتيرو زركب زولو كنتات أب حدش عمد اتزكيات زولو توقسي دون خبل زلعالة تخلطات كم زلو أب زمدرو قليتون تغيسون زركب زلو إذا فيديو ناباهم كبلا نكتات الله On Sudan, you've rightfully outlined, I mean, there are regional elements to this. I mean, there are clearly both sides, the SAF and the RSF have supporters from outside of Sudan's borders that are involved, and we've been engaging with those countries.
It's not just countries that are providing them weaponry and equipment, it's also countries that are providing transshipment, particularly to the RSF to receive weapons, in some cases advanced weaponry. Our goal right now in the short term, and what we've emphasized to everybody, including in my calls with leaders in the UAE, leaders in Saudi Arabia, we're very engaged in that. Our special envoy, Massad Boulos, just returned from the region, meeting with the Egyptians, with the Saudis, with the UAE, and others. We've also been in collaboration with the UK on some of this. Our goal, the immediate goal we have, is a cessation of hostilities, okay, a humanitarian truce going into the new year that allows humanitarian organizations to be able to deliver aid to the people in great distress. Right now, that's not possible. We are hearing, continue to see reports of humanitarian convoys actually being struck on their way in. And so you can just imagine what's amazing to us is these convoys are struck and the rest of the convoy continues. That's how committed these groups are. But what we said to everybody on it is that what's happening there is horrifying. It's atrocious. That one day the story of what's actually happened there is going to be known and everyone involved is going to look bad. And we have played the role we have played is a convening role in bringing the parties to the table. So I think we will know more very soon about whether this is possible. One of the challenges and frustrations in Sudan has been that one side or the other will commit to certain things, and then they won't live up to those commitments. They'll agree to anything and implement nothing. And oftentimes what happens is when one side feels like they're making advances in the battlefield, they don't necessarily see the need to concede at that point because they believe they're on the verge of achieving some success on the ground and a truce would set them back. But what we've emphasized is none of these groups can operate without the support they're receiving externally. So we have been engaging with the countries involved from the outside to ensure that they are at the table and that they are pushing for the same outcome that we want, which is phase one, a humanitarian truce that at a minimum allows us to deal with the humanitarian calamity that occurs there. And obviously we hope that while that truce is ongoing, we can focus on the other elements that led to this conflict and help to resolve some of those. But our number one priority we're focused on, 99% of our focus is this humanitarian truce and achieving that as soon as possible. And we think that the new year and the upcoming holidays are a great opportunity for both sides to agree to that. And we're really pushing very hard on that regard. Yes, sir. Right there. كبرات تغطلتي إذا كنت كتاتلو الجنحنا صحفي منيستر قدات وجه أمريكا ماركو روبيو تمال أماسيو زحبو حبريتا ينيرو إتأزيو زقرن قداي نحبرات إمارات عرب حجون نتا أب سودان تخسيتو زركب زلو كنتات ندادي تخسكس زل هاجر بقلت كوكونا نوا زي ترايم قانوميو بدبدبو نتنا أجوارات زعلفان هاجرات مريتن كم مساقاقري زاتك ما زلو أتراي أتنكيغناين تزاريبناين كبليو بدبدبو كساقرو ترايو زركب زلو حبرات إمارات عرب لزوا قرن أفريكان مايد كيحبارن نمحماس تنكساقس زل هاجريا نزا هاجر أمريكان كالوت حالات هاجرات علمن كاب تقواراتا كتقدبن كتكتبن أبل عليا تغطات انتزيقيرن إذا هاجر كاب تقواراتات قطبلو زخون يكون من قد يلن كبرات تغطاتلتي نابتال ساين نايمو داتا نرئي زعوا نسجر كابت مال مشيتات حيزو حادة زقر من زسحقن حبريتا يزرقحلو كورا كورن أغلاباتن نعيش المرحي إثيوبيا ناي معربا وعلم أشاعات جنزب ورحوي زخفلهم حادة حبريتا كزرقحو تغطاتيلنا لنا اتزرقح زلو حبريتا صحفي منيستر قدات وطاي أمريكا نعيش المرحي إثيوبيا أبي حمد إثيوبيا عقاب سلام سراويت أوش متكازاك توافر مدلاغاتاك تتصافف كم زحبريو أبز حبريتاتات تغيسون تقليتون زركب زلو عشل مراحي إثيوبيا أبي حمد دحرز تقبرلو كم زعينت عدمنت أوعيتاتن أمريكا مس إثيوبيا نزنبرا ركبات ناب نقر كتمولسو انتخيلا ربحاتات إثيوبيا أبزوا قرن أفريكان مايد كيحبو حارن كحلو أمريكان إثيوبيا زدلي وتهداون فينانساون حاجزات تقبر الله انت داخوينا بمداي دبلوماسيون تماساسالي إثيوبيا سراويتا ناوش متكازاك توافر زخون يكون تقامات كم زي بالله كم زحبريو زتفلالي تنتانتات زوت زلو اتازيو زقرن قداي نزو قداي تراخب زلا حبرات إمارات عرب مخنايا إسرائيل نايني تهاجر سراويت أوش متكازاي وافر نادا حلافنت كويني تنحو إسرائيل كا نزل بدللا حبرات إمارات عرب سراويت إثيوبيا ناوش متكازان خاطو زقبر زلو من كسغاز كمز تقبلتون كمز دقفتون مزو قداي كربت زلو مغنات كالا حبريتاتات كتاقسو نعزبالنا نايسرعات بالتقنا كورا كورن أخلاباتن ياي توحليل اللي سراويت إثيوبيا أوش متكازا انتدا سفيرو تغادو بقبتي اكسفر نقبتخا بقربا ككتات لاي كبلو
فوشل زخونه ناي بوليتيكا بروباغاندا ينزحون يزرغحنالو سراويت ኢትዮጵያ አወሽ መጥቃዛ ይስፈር ንግብጽ ዝፈጥረላ ዝኾነ ይኹን ሓደጋታት የለን ግብጽ ኣብ ጎረባብቲ ሃገራት ኢትዮጵያ ተዕስክር ዘላ ንግድብ ህዳሴ ናይት ሃገር ሓንሳብና ሓዋሩን ክትዕንወያ ኢትዮጵያ ግን ኣብ ጎረቤት ሃገር ግብጽ ሰፊራ ትገብሮ ዝኾነ ይኹን ጉዳይ የለን ካልእ ምዝ ጉዳይ ተታሒዙን ዝወጥ ዘሎ ትንታነታት የመልክቶ ከም ዘሎ ኢትዮጵያ ሰራዊታ አወሽ መጥቃዛ እንተዋፊራ እስራኤል ምስ አሜሪካን ዘለዋ ርክባት ተጠቂማ ኢትዮጵያ ረብሓታታ ኣብ ዞባ ቀርና አፍሪካን ማያት ግሕ ባሕርን ክተውሕስ አሜሪካ ሓገዛት ክተበርክተላ ካልእ ብውሽጢ ምንቅስቃሳት ይካየድ ከም ዘሎ እዩ ኣብዚ ሓበሬታታት ዝጥቀስ ዘሎ ሓደ ነገር ንጹር ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ግን ስርዓት ብልጽግና ለክዕ ከምቶም ዝሓለፉ ስርዓታት ኢትዮጵያ ከዳሙ ምዃኑ ተረጋጊጹ ይርከባሎ ጊላ ንጎይቱ ክሕጉስ ዘይገብሮ ነገራት የለን እዚ ዘሎ ዕሸል መራሒ ኢትዮጵያ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ብዝሃበቶ ትእዛዛትን ሕብራት ኢማራት ዓረብ በተካይዶ ዘላ ምንቅስቃስን ዓቃብ ሰላም ሰራዊት ናወሽ መጥቃዛ ከዋፍሪ ክትሰምዕን ከለኻ ፍሽኽ ዘብል ኩነታት ጥራይ ዝኸውን ኢትዮጵያ 360 ብኩናትን ወረኩናትን ተሓቂና ትርከባላ ኣብ ክልል ጋምቤላ ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ኩነታት እቲ ኩነታት ብዘይናይ ምዝሓል አንፈት ጌና ይቕጽላሉ ሰባት ኣብ ጎደናታት ንሓድሕዶም ብጥያይትን በላሕቲ ነገራትን ክኳሳተሩ ንቡርቶ ርእየታት ካብ ዝኸውን ድሮ 5 መዓልታት ኣውፂሩ ይርከባሎ ኣብ ክልላት ኣምሓራ ኦሮሞ ክልል ትግራይ ዘለውን ተመሳሳሊው ኢትዮጵያ ነዚኣት መስል ሰላማ ክትዕቅብ ዘይካለት ሃገር ናይ ካልእ ሃገር ሰላም ክትዕቅብ ሰራዊታ ክትሰደድ ክትሰምዕን ከለኻ ዘገርም ጥራይ ኢልካ ክሕለፍ ዝካል ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ ንሎማ ዳሊ ዝነበርኩ ቀዳማይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ጽናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ኣብ ናይ ምሸት ብካል መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኽ መዓልቲ ደቅሬም ፈንቅል ኤሪ ሜድያ